السلام عليكم ومرحبا بكم، نهاركم زين ان شاء الله. معكم ريم خالدي ومع طاولة من طاولات رمضان وبركة رمضان ولمة رمضان وعرضة رمضان وسهرات رمضان. الله يخليها عادة بين العائلات الجزائرية، والله يعطيك ألف صحة يا مولات الطابلة نتاع اليوم، بارك الله فيك، والله يدومها من لمة ويعمرها دار إن شاء الله. العرضة في رمضان ما بقاتش كيما زمان، قليل اللي راهم يحافظوا عليها، وناس زمان يقول لك الضيف للدار بركة ومحبة الناس رزق. ربي يرزق الطيب والهنا في بيناتكم ويبقي عليك الستر ويحفظ لك عائلتك الكبيرة والصغيرة إن شاء الله. والله يعطيك ألف صحة، صحيتي بزاف على الطابلة اللي راهي تشهي كيما راكم تشوفوا، شهيناكم في الجنة إن شاء الله. وأنا ما بقى لي نقولكم غير صحة فطوركم وصحة سحوركم، نتلاقاو إن شاء الله في نهار جديد وفيديو جديد مع تحية ريم خالدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.